لطالما كانت حياة الأنبياء مصدر إلهام للإنسانية، فقد أرسلهم الله لتصحيح مسارات الأمم ونشر رسالات التوحيد. قصصهم لم تكن مجرد أحداث تاريخية، بل دروسا خالدة تتحدث عن الصبر، التضحية، والحكمة. بين تلك القصص تتألق قصة النبي داود عليه السلام، الذي جمع بين الشجاعة في ساحة المعركة والإيمان الراسخ ليصبح نموذجا للإصلاح والعدل. في هذا الفيديو سنغوص في تفاصيل قصة داود عليه السلام من نشأته وحتى وفاته، لنستكشف معا كيف أصبح شاب صغير قائدا لبني إسرائيل وملكا عادلا ونبيا صاحب صوت يسحر القلوب. بعد عبور بني إسرائيل البحر الأحمر وهلاك فرعون وجنوده، دخلوا أرض التيه نتيجة عصيانهم المتكرر وعدم التزامهم بتعاليم الله. استمرت هذه المرحلة ل40 عاما، حيث كانوا يفتقرون إلى قائد يوحد صفوفهم. عندما انتهت فترة التيه، دخل بني إسرائيل الأرض المقدسة بقيادة نبي الله يوشع بن نون خليفة موسى عليه السلام. لكن بمجرد وفاة يوشع، دخل بنو إسرائيل في مرحلة جديدة من الضعف والتشتت. انتشرت الفوضى، واستغل أعداؤهم هذه الحالة، مثل العماليق الذين تمكنوا من هزيمتهم وأخذوا تابوت العهد. كان تابوت العهد رمزا هاما لبني إسرائيل، يحتوي على ألواح موسى وبعض رموز الوحي. سرقته كانت ضربة قاسية لروحهم المعنوية ودلالة على ابتعادهم عن الله. في هذا السياق المظلم، أرسل الله نبيا جديدا لقيادتهم. عندما طلب بني إسرائيل من نبيهم ملكا يقودهم، اختار الله طالوت. لكن طالوت لم يكن من الطبقة الغنية أو المرموقة في المجتمع، مما أثار اعتراض البعض. كانوا يعتقدون أن الملك يجب أن يكون من عائلة ذات ثراء ونفوذ. أوضح نبيهم أن الله اختار طالوت بسبب علمه وحكمته وجسده القوي. رغم اعتراضهم، وافقوا في النهاية، وبدأ طالوت بتجهيز جيش صغير لكنه مليء بالإيمان. المعركة مع جالوت. جالوت كان قائدا عظيما، يمتلك جيشا ضخما ومدججا بالأسلحة. كان يتفاخر بقوته ويطلب من بني إسرائيل أن يرسلوا مقاتلا فرديا لمبارزته. كان هذا تحديا كبيرا، لكن الله أعد شابا صغيرا لهذه المهمة، داود. كان داود عليه السلام شابا عاديا يعمل كراع للأغنام، لكن الله اختاره ليصبح بطل المعركة. عندما خرج داود لمواجهة جالوت، لم يحمل سلاحا ثقيلا كما فعل الآخرون. بدلا من ذلك، حمل مقلاعا بسيطا وحجرا، معتمدا على الله وثقته بنصره. تفاصيل المواجهة. في لحظة تاريخية، أطلق داود الحجر من مقلاعه فأصاب جالوت في رأسه مباشرة، مما أدى إلى مقتله. كان ذلك النصر علامة على قوة الإيمان بالله، وأن القوة لا تقاس دائما بالسلاح أو العدد. بعد انتصار داود على جالوت، بدأ الناس يدركون أن الإيمان والعمل الصادق يمكن أن يتغلبا على أي تحد. أصبح داود رمزا للشجاعة، ورأى الناس فيه قائدا محتملا، رغم صغر سنه وبساطة نشأته. دروس مستفادة. الإيمان بالله يعطي القوة في مواجهة المستحيل. العمل الشجاع في الوقت المناسب يمكن أن يغير مصير أمة بأكملها. بعد سنوات من نصره على جالوت، أصبح داود عليه السلام ملكا لبني إسرائيل. كان ملكا مميزا، حيث جمع بين السلطة والحكمة. استخدم قوته لفرض العدل ونشر السلم بين شعبه. قرارات حكيمة، فصل النزاعات بين الناس بعدل وحكمة، تشجيع العمل والكسب الحلال، تعزيز الإيمان بالله من خلال قراءة الزبور وتعليم بني إسرائيل. كان داود عليه السلام يمتلك صوتا عذبا لا مثيل له. عندما كان يقرأ الزبور، كان الناس والطبيعة من حوله يتأثرون. الطيور كانت تقف فوقه تسبح معه، والجبال تردد صدى تسابيحه. الزبور هو الكتاب السماوي الذي أنزل على داود عليه السلام. كان مليئا بالمواعظ والحكم، وكان قراءته تعيد الإيمان إلى قلوب بني إسرائيل. رغم مكانته كنبي وملك، كان داود يعمل بيديه. كان حدادا يصنع الدروع والأسلحة، وكان يأكل من كسب يده. لم يكن يعتمد على ثروة المملكة، بل كان يرى العمل عبادة. كان يقضي وقته في الصيام والصلاة، حيث كان يصوم يوما ويفطر يوما ويقوم الليل بالعبادة. بعد حياة مليئة بالإنجازات، انتقل داود عليه السلام إلى رحمة الله. تولى ابنه سليمان عليه السلام الحكم ليواصل مسيرة الإصلاح والبناء. الإرث الذي تركه داود نموذجا للعدل والشجاعة. دور الزبور في تعزيز الإيمان. أهمية العمل والاعتماد على الذات. قصة داود عليه السلام مليئة بالدروس والعبر. إنها تحثنا على الصبر، الإيمان، والعمل الجاد. رغم التحديات، يمكن لأي شخص أن يحقق المستحيل إذا كان لديه الإيمان بالله والثقة بنفسه.